بلغوا رئيس الجمهورية حياته في خطر. من ضمن المنافقين لي عناصر انقلابية مهمتهم قتلي. لا تهمونيش أنا شو اتصرف، أهم شيء يستعيدوا مؤسسات الدولة. بعد توليه السلطة ب3 أشهر، من هي الجهة التي خططت للإطاحة بالرئيس علي عبد الله صالح؟ وكيف تم التخطيط لأخطر انقلاب شهدته اليمن في نهاية السبعينات؟ الانقلاب الذي شارك فيه أهم الضباط والقيادات العسكرية، ومعهم أقوى 10 وحدات في جيش اليمن الشمالي حينها. في المقابل، كيف تمكن الرئيس صالح من الإفلات من تصفيته وقلب طاولة الحدث خلال ساعات قليلة، بعد أن تمكن الانقلابيون من السيطرة التامة على أهم مفاصل الدولة وأجهزتها السيادية في العاصمة صنعاء. في هذا الفيديو سنغوص معكم في تفاصيل انقلاب 15 من أكتوبر سنة 1978. نتتبع معكم خطى أحداثه لحظة بلحظة، نستكشف الأسباب والدوافع والشخصيات الرئيسية التي لعبت أدوارا محورية في هذا الحدث الدراماتيكي، فابقوا معنا. بعد انتخابه رئيسا للبلد من قبل المجلس التأسيسي برئاسة القاضي عبد الكريم العرشي، استلم الرئيس علي عبد الله صالح السلطة وهي مثقلة بالكثير من المشاكل، خلافات داخل الجيش وحرب مشتعلة مع الجبهة الوطنية المدعومة من النظام في جنوب اليمن، وتمردات قبلية، بل ولقي انتخابه في بداية الأمر معارضة صريحة من قبل بعض القيادات والمشايخ، وحتى الشيخ عبد الله ابن حسين الأحمر كان في البداية معارضا لانتخاب صالح، كما ذكر الشيخ الأحمر ذلك في مذكراته. وأمام هذا الجو المشحون، وبعد 3 أشهر فقط من تسلمه السلطة، وجد الرئيس صالح نفسه في مواجهة انقلاب عسكري خطير في 15 من أكتوبر سنة 1978، انقلاب خططت له منظمة سرية اسمها جبهة 13 يونيو للقوى الشعبية، مكونة في غالبيتها من الناصريين بقيادة عيسى محمد سيف، والرائد نصار علي حسين الجرباني قائد اللواء الخامس مشاة وآخرين. هذا الانقلاب في الحقيقة تم تخطيط له في الأساس ليكون ضد الرئيس أحمد الغشمي، لكن اغتيال الغشمي من قبل النظام في الجنوب عبر الحقيبة الملغومة جعل هذا الانقلاب موجها للرئيس التالي، وهو الرئيس علي عبد الله صالح. الناصريون كان لهم حضورا قويا داخل أجهزة الدولة المدنية والعسكرية، وقاموا بالإعداد جيدا لهذا الانقلاب من خلال تجهيز 10 وحدات عسكرية استطاعوا استقطابها للمشاركة في الانقلاب، وهي الوحدات الأقوى في جيش الجمهورية العربية اليمنية آنذاك. ومثلت تلك الوحدات دعائم الانقلاب وأخطر أدواته، وهي اللواء الخامس مشاة، الشرطة العسكرية، وحدات الأمن المركزي، ولواء العمالقة، واللواء السابع مدرع، والكلية الحربية، ومدرسة المظلات، والحرس الجمهوري، والأمن العام، وقوات الاحتياط، بالإضافة إلى القبائل الموالية للناصري في محيط صنعاء. كانت خطة الانقلابيين اقتضت أن يبدأ التحرك في يوم 14 من أكتوبر، واختير ذلك اليوم بالذات لأنه اليوم الذي سيشهد فيه زفاف شقيق الرئيس محمد صالح. هذا الزفاف كان مقررا إحياءه في قرية بيت الأحمر مديرية سرحان، وتوقع القائمين على الانقلاب أن يحضر الزفاف معظم الضباط والقيادات الموالية للرئيس صالح والمقربة منه، على اعتبار أن الزفاف حدثا عزيزا عليهم، ومن المؤكد أنهم سينشغلون به، مما يوجد للانقلابيين في العاصمة صنعاء فراغا نسبيا يستطيعون من خلاله التحرك بحرية أكبر.
الغريب في الأمر أن الرئيس صالح وبشكل مفاجئ قرر عدم حضور حفلة الزفاف، والأغرب من ذلك أنه قرر أن يقوم بزيارة مدينة الحديدة في 11 من أكتوبر، أي قبل موعد الزفاف وموعد الانقلاب ب3 أيام تقريبا. لماذا قررت زيارة الحديدة؟ ولماذا الآن بالذات؟ في الحقيقة هناك روايتان حول أسباب هذا القرار. الرواية الأولى ذكرها الفريق علي محسن الأحمر في حوار منشور له أجراه معه الدكتور ناصر الطويل أستاذ العلوم السياسية بجامعة صنعاء. قال فيه اللواء الأحمر أن القوى الناصرية وأذرعها في الدولة والحكومة استطاعت إقناع الرئيس صالح بعدم حضور الزفاف بذريعة أن المشايخ سيحضرون العرس، وألا يحرج نفسه بلقائهم وبمطالبهم باعتبارهم قوى رجعية، ولذا اختيرت له زيارة الحديدة. أما الرواية الأخرى فتقول أن الرئيس صالح وصلته معلومات غير مكتملة من جهاز الأمن السياسي أو القومي المواليان له، معلومات كانت عبارة عن شكوك بوجود بوادر انقلاب قادم مع احتمالية استغلال حفلة الزفاف لتنفيذه. طبعا كانت معلومات ناقصة وغير مكتملة، ولم يستطع الرئيس وأجهزته تحديد أسماء القيادات التي تقوم بالتخطيط للانقلاب. لذلك وبدلا من الانتظار والترقب قرر الرئيس فجأة مغادرة صنعاء والذهاب لزيارة معلنة إلى الحديدة. وهذه الرواية أشار إليها الرئيس صالح بنفسه في مقابلة تلفزيونية أجريت معه منتصف العام 2013. هي محاولة فاشلة وكنا على علم بها. أنا علمت بها قبل من 4-5 أيام، ولذلك أنا كنت أعتبرها أنها فاشلة، وخرجت من العاصمة صنعاء نزلت إلى الحديدة. وكان يرافقني أحد الناصريين الذي يعدم، كان وزير العمل، وكان هو المرافق والملازم لي. قرر قيادات الانقلاب الاستمرار في خططهم، وخاصة أن الرئيس صالح ذهب للحديدة يرافقه الكثير من عناصرهم ومن قيادات تنتمي للتنظيم الناصري، ممن هم مشاركين في الإعداد للانقلاب، ومنهم عبد السلام محمد مقبل مسؤول الدائرة السياسية بالتنظيم الناصري الذي كان يشغل حينها منصب وزير الشؤون الاجتماعية والعمل. في صنعاء وفي يوم 14 من أكتوبر بدأت تظهر أول معالم الانقلاب من خلال انتشار عسكري وأمني غير معهود في شوارع العاصمة، انتشار لمجاميع من وحدات الحرس الجمهوري والعمالقة ووحدات الأمن المركزي والشرطة العسكرية، وتم استحداث نقاط تفتيش عديدة في مناطق مختلفة من العاصمة، وأصبحت صنعاء مشحونة بكل عناصر الانقلاب التي بدت متأهبة لساعة الصف. بعد منتصف ليلة 15 من أكتوبر كانت صنعاء على موعد مع انطلاق الشرارة الأولى للانقلاب، فأيقظت سكان صنعاء أصوات الرصاص والقذائف والانفجارات التي قضت مضاجع ليلتهم الهادئة لتنبئهم عن معارك مشتعلة في أنحاء عديدة من المدينة. كانت الخطة جريئة وعلى قدر عال من الدقة، وما هي إلا ساعة حتى سيطر الانقلابيون على الإذاعة ومجلس الوزراء وشوارع العاصمة والاتصالات والمطار والدفاع الجوي، وكل أجهزة الدولة سيطروا عليها سيطرة تامة. وقبل أن يقوم الانقلابيون بقطع الاتصالات بدقائق، تمكنت بعض القيادات الموالية للرئيس صالح من الاتصال برئيس الجمهورية وإطلاعه بتفاصيل الموقف وبأن الناصريين هم من يقف خلف هذا الانقلاب. هنا انتبه الرئيس صالح في الحديدة إلى أن هناك العديد من الناصريين ممن يرافقوه في زيارته للحديدة، فغير مسار رحلته بشكل مفاجئ وتحرك ليلا من الحديدة بحراسته الشخصية فقط إلى معسكر خالد بن الوليد في مفرق تعز، وهو المعسكر الذي كان قائده في السابق. كان تحركه سريعا ودون معرفة مرافقيه من الوزراء والمسؤولين، وهو ما تسبب في إرباك الناصريين المرافقين له والمكلفين بتنفيذ مهمة تصفيته.
قطع اللواء محمد عبد الله صالح شقيق الرئيس عرس شقيقه في سنحان، ودخل إلى العاصمة فجرا وسيطر على الكلية الحربية مع مدير الكلية علي العنسي، والتي كانت قوة رئيسية من قوة الإنقلابيين. وتمكن اللواء الأول مدرع بقيادة علي محسن الأحمر من السيطرة على اللواء الخامس مشاة وفرار قائده الرائد نصار علي حسين الجرباني. واستطاع صالح الظنين استعادة الإذاعة بعدد من الدبابات، وتمكن أحمد الظنين ومحمد خليل من استعادة السيطرة على القيادة العامة للقوات المسلحة، فيما استطاع الرائد محمد علي محسن ومحمد ناجي عائض استعادة المطار مع فصيلة الدبابات الموجودة هناك. وسيطر قائد مجموعة المدفعية علي صالح عبد الله على الضواحي الجنوبية من العاصمة وباب اليمن وصولا إلى السبعين وتطهير النقاط التي استخدمها الإنقلابيون. استمرت تحركات إعادة السيطرة ولم تشرق شمس 15 من أكتوبر إلا وقد تغير الموقف العسكري تماما وانتهى كل شيء. عن فشل الانقلاب يقول البعض أن من أسبابه وجود ثغرات في الخطة، لكن السبب الأبرز والذي يتفق عليه الجميع هو عدم تمكن الانقلابيون من إذاعة بيان الانقلاب، البيان الذي لو تمكنوا من إذاعته فسيكون دليلا على نجاح الانقلاب وإشارة لبقية عناصر التنظيم في الوحدات العسكرية والأمنية ومنتسبيه من القبائل بالتحرك باستكمال السيطرة على كل المؤسسات في كل محافظات ونواحي الجمهورية. سبب عدم إذاعة البيان رغم سيطرة الانقلابيون على الإذاعة في البداية أن الخطة حددت أن إذاعة البيان ستتم في تمام الساعة 7 صباحا، والتزم عبد الله سلام الحكيمي الذي كان مكلفا بقراءة البيان بهذا التوقيت. لكن سرعة استعادة الإذاعة من قبل قوات صالح الظنين فوتت الفرصة على الانقلابيون، ما جعل باقي الخلايا التي كانت تنتظر البيان كإشارة لها للتحرك جعلها ترتبك وتشعر أن الحركة فشلت لتنهار وتتراجع. عقب فشل الانقلاب جرت سلسلة من الاعتقالات طالت العديد من رموز التنظيم الناصري ومواليهم، وأقيمت لهم محاكمات عديدة، فيما أصدرت محكمة أمن الدولة العليا حكما بإعدام 10 من القيادات المدنية للتنظيم، ونفذ الإعدام في 5 نوفمبر سنة 1978. كان أبرزهم عيسى محمد سيف الأمين العام للتنظيم الناصري، فيما صدر عفوا رئاسيا عن باقي المتهمين المدنيين في 8 نوفمبر سنة 1978 وعددهم 67 شخصا. أما قيادات الانقلاب العسكرية ففي رواية رسمية فقد صدرت أحكاما بإعدامهم وعددهم 11 شخصا، وإن كانت لا توجد مراجع تاريخية تؤكد هل تم إعدامهم أم أنها كانت مجرد أحكام. وتمكنت عدد من القيادات من الفرار إلى خارج البلاد، وأبرزهم القائد العسكري الأول للانقلاب الرائد نصار علي حسين الجرباني وعبد الله سلام الحكيمي. كما نزح العديد من الناصريون ومن تحالف معهم إلى الجنوب، ومن هناك تحالفوا مع الجبهة الوطنية الديمقراطية وبدعم من النظام في جنوب اليمن ليشعلوا حربا ضد نظام الرئيس علي عبد الله صالح استمرت زهاء 5 سنوات. تلك الحرب التي سميت بحرب الجبهة أو حرب المناطق الوسطى.